السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في قناة نجوم ومشاهير. المرجو الاشتراك والضغط على جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. ندى حاسي كتخرج على الصمت ديالها وكترد بقوة على واحد السيدة. إليكم التفاصيل. دابا انت دخلتي عندي وقلتي يا ندى انا من les fans ديالك وانا كنحماق عليك وانا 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 وانا، وقلتي لي بغيت نخدم معاك وطاطا وطاطا. قلت لك انا لا اختي، قلت لك شكرا بكل احترام، قلت لك شكرا حيت انت من les fans ديالي وهذا، ولكن ما غنقدرش نخدم معاك لانك كتخدمي مع ديك الموسخه ديال اسبانيا. من حقي compte ديالي، ما بغيتش نخدم مع وحده هذيك خيتي اللي كدير دوك زويد ديال الشعر ديك امل. قلت لك ما بغيتش نخدم معاك لانه كتخدم مع ديك الموسخه. نضتي انت حطيتي conversation ديالي بانني ما بغيتش نخدم معاك، وبقيتي باركه عليا انا بغيت نعزلك شعرك، شعرك فيه التونيه، شعرك الهلا يحييك الموسخه براسها، الهلا يحييك. ياك ما يسحبك انا هي صاريبول الخانزه اللي شعرها عامر بالتونيه، الهلا يحييك. ها هو شعرها حبيبه، عاد نتسناك انت تعالجيه ليا. ها هو اختي، شتيه ولا ما شتيهش؟ ها شعري، ها شعرها حبيبه، ها شعري، شتيه شتيه ولا ما شتيش؟ ها شعري، ها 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 شعري. واش بان لكم فيه شي تونيه هاد الشهر؟ الله يعطيك التونيه ان شاء الله. غنبدا نخسر في الهضرة عاوتاني. ما بغيتش نخدم معاك، نخدم معاك صحة خدامه مع الموسخه، ما بغيتش نخدم معاك. واش نتوما شفتوني دخلت سوق راسي ولات اللي بغات تطلع تجبد سميتي؟ راه من هنا لقدام صغير ولا كبير اللي جبد السمية ديال ندى حاسي غيلقاني. سمعتي ولا ما سمعتيش؟ ماشي تشهري la gamme ديالك وتشهري راسك على طريقي انا. لا الخوت انا كنت باغا نعالج ليها شعرها، بان ليا شعرها متضرر وفيه التونيه. لا يحييك، ياك ما كتعالجي التونيه ديال صاريبولي صحاب الكرافيه تا انا. ها شعري حبيبتي، شتيه ولا ما شتيش؟ شوفي الزغبه ديال لالا كيفاش دايرة، شوفي الشعر كيفاش داير. غادا نتسناك انت تعالجيه ليا يا المسخه الميكروبه لانتينا الاخرى. لا علاش هي خدمة معايا ولا ما كافياكش؟ ما بغيتش الصراحة، ما نبقاش نغوش وما نبقاش نعصب راسي. ياكو انا من هنا لقدام اللي غيجبد سميتي ولا غيجبدني غادي يلقاني. سمعتي ولا لا؟ وانا غنحط ال conversation ديالك كيف ما حطيتي ديالي تبادل التشهير. ياك حطيتي conversation ديالي بلا موافقة ديالي بلا والو، انا غنحط. واش البنات هاد الشعر بان لكم فيه التونيه؟ واش هاد الشعر بان لكم متضرر؟ واش هاد الشعر كامل غادي يحتاج وحده تجي تعالجو؟ انا غنحط conversation ديالكم وشهدوا واش من حقي ولا لا. ما بغيتش نخدم معاها، ما بغيتش نخدم معاك خرا. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.